جورنال تاع اليوم. تاع اليوم 2014. هاودي رانا 2019 راه قديم صاحبي. ها صح بالك يحطوا فيه حاجه جديده. ها والله العظيم هاودي والله ما فهمت، على بالك باللي يا الكتبه ماهوش مكتوبه مليحه ولا راه كاينه الظلمه. بدل لنا اللمبه. بدل اللمبه. بدل. مازال ما كملتش. قلت لي بدل اللمبه. زيد ظلمت علينا ريح لي. شحال هذاك التلفزيون؟ مشاهدينا الاعزاء مساءكم خير. وجدنا لكم اليوم باقة من المسلسلات الرمضانية، برامج كبيرة منها مسلسلات درامية، مسلسل شفيقة. ما رانيش مليحة يا سامي، زوجت هذيك العريانة، هذيك اللي ما تتسناش، شوف لو كان ما تطلقهاش مانيش يماك وماكش وليدي، تطلقها. شكرا فريدة صابونجي معنا في المسلسلات. لا ننسى ايضا مسلسلات كوميدية، عطلة الانسبكتور طاهر. عاد سكتوا على خدمتكم، عاد سبقتوا الطار، عاد مزدك البليزه في رد الشركه تاع وسيط الحركه، عاد هذا المهم تاعي. واش عليا يا سبكتور؟ صاحبي تقول لك حاجه يا سبكتور. قلعت الموسطاش راك تبان صغير يا سبكتور. عاد سكتنا يا حماديك، عاد انت كل ما تنتكش من فمك ما على باليش من تنتك انت. ايضا لا ننسى مسلسلات كوميدية مع بلا حدود. مصطفى راني لقيت المرأة اللي تلفتني. ايضا لا ننسى الاطفال، وجدنا لهم باقة من الفكاهة مع حديدوان والحديقة الساحرة. يعطوك سنة صاحبي، صلى الله على رسول الله، بابور الله، حمرا وبيدة خيال، بابور الله. ايضا وجدنا لكم ايضا طنبولة مع الرسوم المتحركة. لا ننسى ايضا طومو جيري. Watch out, y'all. This is amazing. ايضا لا ننسى ايضا وجدنا لكم جائزة كبيرة، عطلة صيفية وعين واقا دوغو. وايضا لا ننسى ايضا قدمنا لكم باقة من الطرب مع دحمان الحرشي. يعني مولود بالمحبة والغرام، مالك سهران على النجوم وحداني يا مدرشي، سبب ضرك الخصام يا مدرشي، سبب ضرك الخصام، وإلا حبك في قلبك دخلاني. يلا
السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مشاهدينا الأبرار، في حصتكم في قناتكم الرياضية ما قبل الكلاسيكو. كما عودناكم هناك ضيوف جد معروفة على الساحة الكروية، الشيخ رابح سعدان. الشيخ رابح سعدان، حبيت أريد أن أسألك شو التوقعات نتاعك في المباراة تاع الكلاسيكو؟ قبل كل شيء شكرا على الاستضافة. المباراة راح قريبة إن شاء الله. بطبيعة الحال المباراة غادي تكون صعبة خطيرة على كلتا الفريقين. لا ننسى شكرا شيخنا رابح سعدان، وربحنا الفريق أيضا. لكن رابح سعدان الفريق هذا تاع ريال مدريد ماشي تاعك. ربحوا فريق. شكرا رابح سعدان. والآن سوف نذهب لإشهار ثم نعود. برشلونة ريال مدريد. شو هذا؟ شو هذا؟ يا رب يفعلها الكمندر. يا سلام، تلعب الكرة من بالحاج وميسي الأول والثاني ميسي، 4 جول قلبان يتقدم إلى وسط الميدان. ميسي يا سلام يا سلام، والله لعلك وصفك على عين المباراة. ترقبونا على الرياضية على الساعة 3. كما لا ننساكم قناتكم الرياضية أتت لكم بباقة جميلة، باقة متنوعة، قناة الرياضية 1 لسباق السيارات. قناة الرياضية 2 لسباق الدراجات النارية. قناة الرياضية 3 كيدز للأطفال، كما كرتون سبونج بوب. كيف حالك يا بسيط؟ أين أنت يا بسيط؟ لقد كنت في حقل القناديل، وأنت أين كنت؟ كنت أبحث عنك. أتريد بعض البرجر؟ أين هو شفيق؟ لا ننسى أيضا رسم المتحرك المعروف بينكي وبرين. سوف أسألك يا بينكي، ماذا سنفعل الليلة؟ سنفعل كما نفعل كل ليلة، سنحاول السيطرة على العالم. أيضا لا ننسوا القناة الرياضية قدمت لنا باقة من الموسيقى والطرب الشاب خالد. Comme si je n'existais pas. Elle est passée à côté de moi, sans un regard, rien de sa part. J'ai dit un chapeau de tête pour toi. Voici les belles bijoux, aussi lourd des cou. Elle est fruit bien mieux que de mien. Ma vie, aïe, je suis du وقيل خونوا لاطيت. نيش خونوا لاطيت بدلوا الخيط. شكرا، ميرسي.